اتحدى اي واحد يسوي هيك مقلوبة عراقية كلش هواية طيبة ومعدله وفد شيء خرافي. نحتاج لا دهن، راح نضيف هنا البصل مالتنا على مود يتكرمل ويصير عندي كلش مرتب. بعد ما قسب عندي واخذ لون كلش حلو، هنا عندنا البطاطا راح نبدا نقليها لحد ما تاخذ لون عندي معدل. طبعا هاي الطريقة كلش هواية طيبة وانصحكم تجربونها. وبعدين هنا راح نخلي الباذنجان، اللي يحب يضيف فلفل يضيف، لكن حقيقة انا ما احبه بيها. وهنا عندنا دهن وضفنا عليه هنا المعجون والفلفل الاسود والماجي والملح واللي يعجبكم تضيفونه من البهارات. هنا عند الرز منقوع ومغسول وخليته بهالشكل هذا. وبعدها هنا راح نبدا نصفط بيهن الباذنجان وباقي الخضروات على مود يصير كلش معدل ومرتب. اللي يحب يضيف وياها دجاج ماكو مشكلة. هنا ضفنا الخبز التورتيلا، وهنا ضفت قليل من البصل، okay، وراح ابدا اصفطه وارتبه بهالشكل هذا. وهذا الشكل النهائي مالتها، شوفوها ما شاء الله شلون طلعت عندي مقسمة وكلش حلوة ومعدله.